الكسرة وتصعد على اخو المنيوك الطيز ابن الطيز حمود ازعل الرقة الكسرة الثانية على اخو الشرموطه اير برحم اخته. تعاولك اخو المنيوكه انيك امك ابن القحبه بالعيد، انيك امك بعير ضلع سعيد، ولك ابن القحبه انيك امك بعير حميد. كل ما اخلص اختك تصيح كمل، اقول اني بكل تاكيد اخو المنيوكه. ولك اخو المنيوكه انيك اختك رغيد، ولك ابن بلعت العير انيك امك واكفرها باليزيد. تعاولك اخو المنيوكه اضربك بعير ايثاق، ولك ابن القحبه انيك امك اني وميثاق، ولك ابن بلعت العير انيك امك ومن وجه عيري تطلب الطلاق اخو المنيوكه، وعير بطيز امك زلاق، ولك ابن القحبه انيك امك وعير بطيزه سواله اصفاق يا اخو المنيوكه، ولك ابن القحبه انيك امك بعير المنافق، وعير بطيز امك لازق، ولك ابن بلعت العير انت فرخ ناسخ لاصق يا اخو العيري، ولبطيزه وعير بطيز امك لا عالق يا اخو الجحشه، ولك ابن القحبه انيك امك على المفارق، ولك ابن المنيوكه اني راح انيش خواتك اني وطارق، ولك ابن بلعت العير انيك امك بعير المعاق، ولك ابن القحبه انيك امك بعد السباق اسوي بطيز امك افتاق يا اخو المنيوكه. ها ولك عجل رقاويه اير برحم اختك يا اخو الشرموطه، استلم كسل اختك على كسل اختك.